هيك تعامل معجبين؟ ما انا بالعكس خليهم بقلبي، شفت هسه راسا فتحت قلبي. ايه ليش عيني؟ فديتك جد حلو. انت سويت شعرك؟ ها؟ اي سويته. سويتيه وهيك؟ اي كفوش. بعد ما مسويته شنو؟ سويتيه وهيك؟ اي كفوش. بعد ما مسويته شنو؟ اريدك تدعمني. ادعمك انا حاضر، بس الجيب مالته عالية كلش، احتمال شو ما يظل بيك. لا. امرض مرض. لا. امرض مرض. لا هذا كلش ما حبيته. شنو؟ هذا مقدم ياسر ما اعرف شنو. هسه يترفع يصير عقيد. ياسر ما اعرف شنو. هسه يترفع يصير عقيد. تحبينه. اهلا بيك، اهلا ومرحبا بالموهبه. تعب. ما لها اسم الموهبة. لوليتا. لوليتا. اهلا لوليتا. هواي احبك. اشكرك الله يخليك تسلمك. هواي احبك يا شمعتي. بتحبيني يا هدى، انا قلبي كان حاسس ان انت بتحبيني. انت شنو رايك لا فيها سمعت انت كطريقه؟ من اول البداية انت ما عجبك اصلا طابتي، يعني شو اريد اسوي؟ بس ليش دخلت ركض؟ لا لا. بس ليش دخلت ركض؟ لا لا. يا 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 يا. قبل لا انطي رايي بها، هي لازم تاخذ حريتها بما انه عندها هيك خلفية، بما انه عندها هيك خلفية. ان شاء الله مو زين. ليش علي؟ مو زين حيل. ليش؟ حيل يا حيل. سنة بالاعلام 30 سنة يمكن ما محصل لي 40,000. هسه 40,000 متابعين على الانستغرام. راح يطيرون. يعني ايش؟ زواجي لهم، زواجي لهم. اسمك بالخير نسيت؟ لوليتا. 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 اذا اقول لوليتا ثلاث مرات يجوز تنامين. لوليتا. فيها عمرية ديتابع. ما حلوة. اغراء ما حلوة او طريقتك بحقك. الاغرائيه او مو انا لأجل مو فنك. مغروره، ليش مغروره؟ ماكو واحدة اغراء، اغراء مو مغروره، مو ذيك الاغراء يعني انه اظهار هاي الكلمة المفاتن. بغير دربونه. لا مو وهاي بغير- فهمتها غلط. لا اظهار المفاتن. اقوم اضرب نفسي بالجزمه يبقى قليل، اقوم اضرب نفسي بالرصاص يبقى قليل. يعني زين. يعني رغم ما اني هادئة وكيو وياك. يا مو انا قاعد لك نجم كبير. كيو انت ويا كيو عبالي كيوت، عبالي كيوت كيو. اليوم انقصفت لندن. بس قول لي قولي لي سؤال. ده انجليزي ده يا مرسي. مو زين جايبك للبرنامج اصلا، يعني انه انا جايبك. انت اليوم جاي تتمنن على العالم، البنية تقولها مو زين جايبك للبرنامج. اي علي برنامج مشاهده. باقي بس المصورين تقولون مو علي، زين جايبكم برنامج بيه للبرنامج. مشاهده علي. يا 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 يا. انت دا تحكي المخرج الجولشي فهمنا، خلي واحد يطلع يحكي وياي. المخرج تعال فهمنا شنو هاي، انت تصير مهزله؟ لا علي مثلا؟ لا ما تعرف تحكي. شنو انت منو انت شو اسمك؟ المخرج هذا تفضل. يعرف عن نفسك حتى واحد يعرف مثلا يغلط عليك. من انتم؟ من انتم؟ يا اخي انت علي انت من عمود تغلط علي. انت مخثوث من مرة. لا شوي. انت مخثوث من مرة، واقف صار لك ساعة تصيح علي. شوي علي، ياسر يلا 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 شوي. يلا اطلع علي. وين اطلع؟ اطلع برا. يلا وخرب اطلع منه، اطلع منه، اطلع منه، من هذا. يلا. هسه شنو يعني حلوة هسه هاي هسه؟ إيه كلش ها؟ حلو، كلش حلو. هسه انت ثبتت نفسك انت شنو؟ شدك وشق ابوك. ايه ثبتت نفسك. ثبتت روحك انت انت شنو؟ مخثوث من مرة. لا لا وهاي العيون. لا لا لا. المخرج يلا حتى اطلع بالشيء اللي هذا تصرف مال شعر هذا؟ يعجبك. فدوى لحيلك هسه على اساس شلون بودي جارد انت؟ لا شنو تاخذ ما نقدر نضرب؟ وين تقدر؟ وين تحلم انت؟ هسه اخذها انت بعد اسمك، اخذها انت بعد اسمك. And when it's dry and ready, and when it's dry and ready. اسمك ما تندل. يلا انا بدي احكي مو هذا. يلا وبعد لا تعيدها بعد. هاي كسرت اليوم هاي. الله. كلت لي دفره مره. شو تتصورون؟ شو تتصورون والله؟ علي فلش تليفون يا علي، انا كنت كلش خايف على وجهي. توفيق العلاوي، توفيق. والله ما اعرف. كله مو بحقه لانه علي فريداوي. ثاني انا اريد اطلع، احس روحي بهالطريقه اطلع. وانا عايز، وانا عايز. احبك وانا معجب بيك. انا اسفه استاذ. ولقاء مو لوليتا، لقاء اسمها وانا معجب بيك. انا اسفه استاذ. ولقاء مو لوليتا، لقاء اسمها. كنت خايف لانه انا اكثر واحد متابع على الانستغرام وعلى الفيس وعلى السناب، كل ما ادخل عليه اشوفه يلعب حديد، قلت هذا ايش حيسوي بي؟ من وقف يمي قلت اريد اوخر، اريد افلت، لان قلت هذا بس يعطيني اياها مستقيمه، هو اللي زم روحه لانه يلعب حديد 24 ساعه. حبيبي.